الزبور كتاب أنزل على داود عليه السلام. هذا الكتاب هو أقصر كتاب أنزله الله، مختصر يقرأ في ساعة. كل الزبور من أول إلى آخره في ساعة، قدره قدر جزء من القرآن. كان داود عليه الصلاة والسلام يقرأ الزبور، وأعطي داود 70 صوتا، رقبته فيها 70 حبل صوتي، فكان إذا قرأ الآية رددها بأصوات مختلفة تصل إلى حد 70، كل صوت أجمل من الآخر، حتى سمى رسول الله صلى الله عليه وسلم أصوات داود مزامير من شدة حسن صوته، حتى إن الطير لتطرب من سماع صوت داود وهو يقرأ الزبور، حتى إن الأرض يابسها جبالها تطرب عند سماع صوت داود. قام يقرأ الزبور والطير في جوها قد أضلته، لأن الطير سخرت له يوم أنزل عليه الزبور، فاستأذنت الطير ربها أن تتقرب إليه بترديد كلامه مع داود، فأذن الله لها فغارت الجبال، قالت يا ربي ائذن لي أن أردد كلامك مع داود كما أذنت للطير. فأذن الله للجبال وجاء خطاب الله يا جبال أوبي معه والطير، فبدأت الجبال تردد الزبور مع داود والطير تردد معه. الطير يوم رددت معه زادته طربا، والجبال يوم رددت معه فقد سماع صوت نفسه وسماع أصوات الطيور من حوله من قوة أصوات الجبال، فنادى ربه يا رب يا رب يا رب أسكت هذه الجبال حتى تسمع مناجاتي لك، إنها الفطرة. فنزل جبريل بأمر الله ليعطي درسا لداود رسول الله. نزل جبريل فقال يا داود إن الله يقرئك السلام ويأمرك أن تتبعني. أقرب جبل كان يردد الزبور مع داود، وصل إليه جبريل ففلقه، ضربه ضربة فانفلق شطرين، فدخل داود وجبريل إلى قعر هذا الجبل، ظلام دامس ولا صوت يسمع ولا شيء يبصر. فقال جبريل لداود يا داود أتبصر